بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها عن قوة أنكاشا لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك الجاهل المتحير الذليل الغريب بين يديك ويقول اللهم بحقك وبحق أسمائك وبحق وسيلتي إليك وبحق أسمائه تبت إليك من تلك الفعلة فصل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم من يوم الاثنين في أواخر رجب إلى يوم البعث واصرفني عن كلنا والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات آمين يا رب العالمين. هي الذي لا ينفد ما عنده وغيره لا أعبد بسم إلهي الذي لا ينفد ما عنده وغيره لا أعبد مصليا مع السلام أبدا على وسيلتي إليه أحمدا أقول ذا تحدث بالنعم والله أسأل قبول قدمي الحمد لله الذي قد بي جادني خدمة أشرف البرايا نسبا وخلقا ومنسبا وحسبا وسيلتي ومطلبي ومنيتي وجنتي وجنتي وبغيتي سيدنا محمد أفضل من مضى ومن ياتي ومن في الزمن وصلواته مع التسليم عليه بالآل ذوي التكريم وصحبه وكل من والاه ما نال من يخدمه مناه هذا وسرت للكريم أبدا يخدم خير العالمين جدا لحبه لأنه أولى بيا من نفسي التي بها عذابيا فرمت منه جل نظما في صلاة عليه بالآل وسبيل الهدى فقلت جاعلا له هذا الكتاب وديعة ترد لي يوم الحساب وأرتجي منه رداء والقبول وسوقه الدارين لي جملة زول الله ربي والحبيب أحمد وسيلتي وخيره لا أعبد يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا لاشهد هنا أني رديت بك ربا حالا بيني وبين ماكر قد سالا وأنني رديت بالإسلام دينا به أدين في دوامي وأنني رديت بالمختار عليه خير الصلوات الباري دبا نبيا ورسولا قادما له وتبت من ذنوبي نادما لشد توبتي بها النهام وهب لي العصمة في دوامي وأعط نفسي تقى وزكها وليهب إخراجها من دنكها وأعط نفسي التقى وزكها وليهب إخراجها من دنكها رديت عنك اليوم يا مكرم ونيتي شكرك يا مقدم هب لي قبل أن أموت شكرك وكل ما نويته وذكرك يا ربي مني إليك كل عين من ساعتي ردا وشكر لليقين يا ربي مني إليك كل عين من ساعتي ردا وشكر لليقين من كلكلي ومن لساني ويدي مسليا على النبي محمد عليه صل بسلام وكوني عاصمني من كل سوء بكوني وتقني بجاهه درر ما في الأرض والسماء وما بينهما وضر كل ما خلقت يا عليم دنيا وأخرى وقني كل أليم أنت الحفيظ المانع المقيت وبك في الدارين أستقيت ولست أعبد دواما غيرك وأرتجي حيث أكون خيرك يا رب بالتسع وبالتسعين أدعو مسليا على ياسين فقلت موقنا بكونك
القريب وكونك البر الكريم والمجيب وكونك الوهاب والمكرم والواسع المغني والمقدم بأنني أكون ذا نجاه وذا سعادة وذا فلاح يا الله صل أبدا وسلم على وسيلتي ومن له انتمى واغفر ذنوبي وكلي ومعي في أبد به وبالقلق الفعي وسل يا رحمن بالتسليم على وسيلتي ذي التقديم وآله وصحبه وسلم لما له سلبت كل الأسفياء وأني يسرف كل ما يؤمني دنيا وأخرى وأذى ومهني وجل بجاه العظيم بيني وبين ما أنه نهي ذابوني وهب لي السعة والإخلاص والاجتهاد ربي والخلاص صل يا رحيم صل سلم وصل يا رحيم ثم سلم على الذي عرمته مقدما سيدنا حبيبنا محمد وآله وصحبه وجدده في الهدى هداك يا مقدم وبي فره الذين أسلموا وتكفني حساب والسرات وهب لي السعة والبسات وجل جميع طيبات عونا لي على عبادة وسونا وعني يم كل ما تقدم جاهه وعني يعفو كرما وعني يم كل ما تقدم بجاهه وعني يعفو كرما لك سكت أنك ذا رداي مع وسيلة يد اللواء وصل يا ملك ثم سلم على حبيبك رئيس الكرماء وآله وصحبه وارزقني سيرته وبير قرني وصل يا قدوس بالسلام على الكريم المتبع الإمام وصل يا سلام ثم سلم وآله وصحبه وكرما وسلمني أبدا من الهدى ومن جميع ما يجر نكدا وصل يا مؤمن ثم سلم على وسيلتي إليك الأرحم سيدنا محمد وأمني قلبي وقالبي من أهل الزمن وصل بتسليم يا مهيمن على الذي به إليك أركن سيدنا محمد والآل وصحبه البردة الأبتال وليكن به ولا تكلني إلى سواك وتزاد حسني وصل يا عديد أبدل الصلاة مع سلامك على باب النجاة والآل وصحبه وكن معدني بالذكر والحديث طول زمني وصل يا جبار بالسلام على النبي المتبع الإمام وآله وصحبه وقلبي إلى إعانة قلوب العصب واجبرهم الدهر على انصراف لما يسرني بلا خلاف بجاهه وأجل رجوعا لي به وهب لي الخشوع يا متكبر دواما أدم صلاة يا متكبر أدم صلاة على الذي قد وهى البغاة وسلما عليه واصرفني إلى ما اخترت لي بجاهه وعجلا وسل يا خالق بالتسليم على وسيلتي لك الكريم وآله وصحبه واخلق لي ما شئت في الدارين والتقل لي إليك دبا بالرداء والرهما وبسلامة وهب لي العصمة وسل يا بارئ ثم سلم على النبي المصطفى المقدم وسل يا بارئ ثم سلم على النبي المصطفى المقدم وآله وصحبه وطيبي نفسي في الدارين دون تعبي وسل بتسليم يا مسوير على وسيلتي وهو الوزير سيدنا محمد خير الورى وآله وصحبه وسخرا لي اللعين وإدايا أجمعين بجاي وليكن في كلهن وسل يا غبار بسلام على النبي المصطفى الإمام وآله وصحبه واغفر لي مغفرة عظما وكن مجلي وسل يا قهار ثم سلم على وسيلتي إليك الأعظم وآله وصحبه واغفر لي بجاي العظيم دب النفسية وجل هوايا تابها للسنة وتقني الدارين كل فتنة وجل هوايا تابها للسنة وتقني الدارين كل فتنة وسل يا وهاب ثم سلم على وسيلتي إليك الأكرم وآله وصحبه وهب لي بالصراط المستقيم ربي وسل يا رزاق ثم سلم على الذي رفعته معظما سيدنا محمد والآل وصحبه وليكمل حالي وارزقني العصمة بالاستقامة وما واجعلني في القيامة ورب ظاهري ورب باطني وحلني بأحسن المحاسن ورب ظاهري ورب باطني
ببابلي وخلني بأحسن المحاسن وسقلي الحلال واكفني الحرام وعني يسرب كل موجب ملام وصل يا فتاه ثم سلم على وسيلتي إليك الأكرم سيدنا محمد والآل وصحبه واحلل فيه قالي ولفتحت قدائن الخيرات به وصفيا به أوقاتي وصل يا قابل بالتسليم على ابن عبد الله في التقديم وصل يا قابل بالتسليم على ابن عبد الله في التقديم سيدنا محمد والآل وصحبه واعبد بأقتالي سيدنا محمد والآل وصحبه واعبد بأقتالي عني ورد كيد من يهدمني لو ونجني من أهل زمني وصل يا باسل ثم سلم على وسيلتي إليك الأفقم سيدنا محمد والآل وصحبه واستجب بسؤالي واسق لي الرزق الحلال طيبا وكسر العلم وزدني أدبا وصل يا قافد أفضل الصلاة على رسول الله دائم القغاد واغفر به يا رب من آداني أو رام قبضي مدى الأسمان وصل يا رافع بالتسليم على النبي المصطفى الكريم وآله وصحبه وارفعني بجاي إلى الأولى بالمن وصل يا معز بالسلام على الرسول المنتقى الإمام وآله وصحبه والتدم تعزدي بكمال مقدم وصل يا مزل ثم سلم على الذي أذل كل مجرم سيدنا محمد والآل وصحبه واذكر به أقوالي وكل أعدائي ذا إسلالي بجاي واذكر به أهوالي وصل يا سميع أفضل الصلاة على النبي المتبه بالهدى واسمع بجاي مقالي وارحمي تضرعي بي وذات قممي وصل يا بصير أكمل الصلاة على النبي المتبه الجميل الهباد وآله وصحبه وتمما في من الأيب جلا أو كتما وصلي وسلم يا حكم على الذي جل لنا خير لقم سيدنا محمد والآل وكن به مذذيا أو جالي وكن به الدارين اللي بنيل ما يتيب قاتري به مؤمما وصلي أدل صلاة بالسلام على الحبيب المنتقى الخير الأنام وآله وصحبه وهبليا عدالة ليست ترى لمثليا وآملني سرمدا بالفضل ولا تؤملني به بالعدل وصلي يا لطيف ثم سلما على حبيبك ومن به سماء وتبي الدارين وهو عني جملة ما لم ترده في شانه وصلي يا قبير بسلام على الذي لك بنظامي وآله وصحبه والتهمني من ساعتي أن تباين ودرني وسقلي الحلال واكفني الحرام من ساعتي وتقني حول القيامة وصلي يا حليم ثم سلمي على أجل الكرماء الأقدم وآله وصحبه وجليا فرحة كل مسلم مرتقيا وصلي يا عظيم أعظم الصلاة على العظيم مع آله الهدى وصحبه وعظمن عندك وعنده وليجب بودك وصلي يا غفور يا من جل على الذي لو غفرت الكل واغفر لي اليوم الذي تقدم وما تأخر وما بينهما واغفر لي اليوم الذي تقدم وما تأخر وما بينهما بجاي وعيس اللعينا مني سرمدا وذني دينا وسلي يا شكور ثم سلما على الذي شكر حتى ورما القدمان بجميع الآل وصحبه واذكر به فعالي وسلي يا علي ثم سلما وسلي يا علي ثم سلما على الذي على البراق للسماء وآله وصحبه وعليا جاي بجاي كجاي الأولياء وسلي يا كبير ثم سلما على الذي كبرته محترما وآله وصحبه وكبر شأني بالدارين عند البشر وسلي يا حبيب ثم سلما على الذي أسنته وسلما وآله وصحبه واحفظني من كل ما يضرني وهدني وسلي يا مقيت ثم سلما على الذي بك البرايا أتهما وآله وصحبه وطيبه قوتي في الدارين دون تعب وسلي يا حسيب ثم سلما على الذي كنت له فاغتنما وآله وصحبه وكليا بجاي الدارين لا تكلنيا إلى سواك إنك الحسيب وإنك الوكيل والقريب وسل يا جليل ثم سلما
على أجل كل ألق قد سما وآله وصحبه وجلل أمري في الدارين عند الكمل بجاي ولك أنيمها ولي في الدارين جد بتوسعة وصل يا كريم سرمدا على أكرم الجملة الكرام الفضلاء وآله وصحبه وكرم بي جنابي وشاني أرمي وصل يا رقيب ثم سلم على الذي فني فيك فسما وآله وصحبه وهمليا بالمراقبة طول دهريا وكن عفيظني وكن مجيري من كل ما يفي من الشرور صل صلاة بسلام يا مجيب على أجل كل من به تجيب صل صلاة بسلام يا مجيب على أجل كل من به تجيب وآله وصحبه واستجبي بدعائي وسوء مراقبي وصل يا وازو ثم سلمي على أجل كل ذي تناوم وآله وصحبه ووسعي بركتي به وبالخلق أنفعي وصل يا حكيم ثم سلمي على أجل من هدى بالحكم وآله وصحبه وتصرفي أني في الدارين كل أسفي وصل يا ودود ثم سلمي على حبيبك القليل الأعظم وصل يا ودود ثم سلمي على حبيبك القليل الأعظم وآله وصحبه وودني وليهب وداد أهل زمنه وصل يا مجيد بسلام على النبي المنتقى الهمام وآله وصحبه وهبليا مجدا يدوم وتكسر أجريا وصل يا بايس أفضل الصلاة مع سلامك على خير الهدى سيدنا محمد والآل وصحبه وبعثني مع الرجال سيدنا محمد والآل وصحبه وبعثني مع الرجال وصل يا شهيد ثم سلما